ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا. دلوقتي جايه اعمل معاكم وصفه كيك سهله جدا وبسيطه، ومكونات بسيطه موجوده عندي في المطبخ كلها، وطريقه غير اي كيكه احنا هنعملها كيكه على هيئه تورته، هتعجبكم جدا. تعالوا نشوف المقادير معانا. انا معايا 3 بيضات، معايا الدقيق، معايا كاكاو خام، معايا البيض، معايا ذرة ملح، بيكنج باودر، فانيليا، البيض. خلاص كده، تعالى احنا هقولك المكونات هنستعملها ازاي والمقادير. هشيل المكونات بتاعتي كده. انا معايا 3 بيضات دول زي ما انتوا شايفين اهو. انا عندي البوله بتاعتي غسلاها ومفيش اي حاجه. هنزل فيها 3 بيضات اهم زي ما انتوا شايفين كده. كده انا كسرت ال3 بيضات بتوعي زي ما انتوا شايفين. هقلبهم كده شويه، افكهم بس. خلاص كده، هنزل عليهم بكوبايه الا ربع سكر. اللي حاببها مسكره ممكن يحط سكر براحته. انا ممكن تحطي كوبايه، بس انا هحط كوبايه الا ربع عشان انا مش بحب الحاجه مسكره جامد. وهقلبهم في بعض كده. انا بقلب البيض مع السكر كده، وهنزل عليهم بنص كوبايه من الزيت اهو. المقادير اهي زي ما انتوا شايفينها موجوده عندنا في المطبخ، ما جبناش حاجه من بره. وكده هفضل اقلب جامد. خلاص كده دوبت السكر مع الزيت مع البيض بتاعنا مع 3 بيضات. احط ذره من الملح اهي، حاجه بسيطه خالص، واقلبهم في بعض. خلاص كده، وهنزل عليهم بنص كوبايه من اللبن اهو، نص كوبايه الا ربع لبن عشان تبقى حلوه كده وطريه معانا. معلش، واقلبهم كده في بعضيهم. خلاص بقى كده، معلش الدنيا بحب اروق بس جنبي كده. وعندي هنخل الدقيق بتاعي بقى، هنزل عليهم كوبايه ونص من الدقيق اهي. لازم انخلها. انا بستعمل النوع ده حلو قوي، بستعمله في كل حاجه. كده انا هنخل كوبايه بس الاول عشان اشوف بس انا هحتاج دي تاني ولا لا اهو. وهنزل بنص كوبايه من الكاكاو الخام وبرده هنخله، و2 فانيليا، 2 من الفانيليا اهم زي ما انتوا شايفين اهو. هحاول ان انا انخل عشان مش عايزه اطول عليكم الفيديو. كده هنزل بالبيكنج باودر بتاعنا برضو اهو. بصوا كله بنخله، كل حاجه انا بنخلها، ما بنزلهاش كده وخلاص عشان الكيكه بتاعتنا تبقى هشه وحلوه كده. خلاص كده، هقلب واشوف لو احتجت. انا حطيت كوبايه من الدقيق، وكوبايه الا ربع من الحليب، ونص كوبايه زيت، و3 بيضات، وبيكنج باودر، و2 فانيليا، وكوبايه الا ربع سكر،
واشوف لو احتجت دي تاني هحط، واقلبهم في بعض كده. عايزه تضربيهم في الخلاط براحتك، عايزه تضربيهم بالمضرب الكهرباء ماشي، عايزه تضربيهم كده على يدوي مفيش مشكله. خلاص كده انا هحتاج دي تاني. حطيت كوبايه الا ربع برضو دقيق. هنعملها بطريقه بصي زي ما بتجيبي يعني انا عاملها كيكه بس هتبقى تورتايه او هتبقى عامله زي الجاتوه كانك بتجيبيه من المحلات بالظبط، واحسن كمان. وحاجه احنا بنعملها بايدينا نظيفه كده وعارفينها، ولما بتكوني عامله الحاجه حلوه لعيالك كده بايدك بتبقي مبسوطه انك انت بتقدميها ايه لاسرتك، انك انت عاملاها بايدك. خلاص كده اهو. هضرب جامد زي ما قلت لكم، ممكن تضربيها بمضرب الكهرباء او بالخلاط عادي مفيش مشكله، بس انا هعملها يدوي كده معاكم. احنا خلصنا كده اهي. انا عايزاها القوام ده زي ما انتم شايفين كده. احنا حطينا كوبايتين الا ربع دقيق. خلاص كده هننضف حوالينا بقى، واروح نجيب الصينيه وارجع لكم تاني. رجعت لكم حبايبي بعد ما جبت الصينيه كده ونضفنا حوالينا كده زي ما انتم شايفين اهي. الست الشاطره ان تبقى تشتغل في المطبخ ويبقى كل حاجه حواليها نظيفه، عشان يبقى ايه لها نفس كمان تشتغل ويبقى عندها طاقه. كده احنا خلصنا تنظيف اللي حوالينا اللي احنا عملناه. انا معايا الصينيه اهي زي ما انتم شايفينها، دهنتها سمنه اهي، شايفينها حلوه ازاي ومحنطقه وصغننه اهي. وهنجيب الخليط بتاعنا اللي احنا عملناه الكيكه بتاعتنا اهي زي ما انتم شايفين. برضو ايه انزل واقلب عشان لو في اي حاجه، عشان انا عاملاها يدوي اهي كده. خلاص اهي يا حبايبي، وادخلها الفرن وارجع لكم تاني. انا عملت الكيكه بتاعتي ودخلتها الفرن زي ما انتوا شفتوا. هنعمل مع بعض صوص الشوكولاته حلو قوي وبطريقه سهله للكيكه بتاعتنا، اللي هتخليها مش كيكه، هتخليها عامله زي التورته. انا معايا نص كوبايه سكر، وانزل عليها بنص كوبايه كاكاو خام، ونص كوبايه زيت زي ما انتوا شايفين كده. كله ده على البارد واقلبه كده. وهنزل عليهم بنص كوبايه من الحليب اهي، وهنغليهم على البوتاجاز. بس اقلبهم معاكم كده كلهم على البارد كده زي ما انتوا شايفين. وبعد ما تغليهم على البوتاجاز ويبتدوا بقى يتكتكوا او يفوروا كده ويغلوا معاكي، اول ما يبتدي يبرد ويهدى كده تروح حاطه ايه باكو من فانيليا زي ما انتوا شايفين كده. خلاص انا هروح احطهم على البوتاجاز وارجع لكم تاني، وبرضه هوريه لكم هو وبيغلي معايا، واحط الفانيليا. خلاص هروح احطهم على البوتاجاز وارجع لكم تاني. ورجعت لكم حبايبي بعد انا ما عملت الصوص الشوكولاته بتاعي اهو زي ما انتوا شايفين. على فكره انا حطيت قطعه مكعب شوكولاته فيه بعد ما غلى معايا، ورحت حطيت مكعب شوكولاته عشان يديله ايه طعم حلو كده اهو، عشان انا ما كترتش السكر. وهنزل عليهم بالفانيليا بتاعتي اهو اهي، واقلبه. على فكره ما خدش معايا دقيقه بالظبط على البوتاجاز زي ما انتوا شايفين كده، ما خدش دقيقه خالص يعني ما كملش الدقيقه. وعندك الكيكه بتاعتي ما كملتش يعني ايه ربع ساعه. خلاص كده اهو
هنطلع الكيكه من البوتاجاز وارجع لكم. الكيكه بتاعتنا يا حبايبي اهي، معلش انا اسفه، طلعتها من الفرن زي ما انتم شايفين كده. كله ده هيتدارى في التزويق بتاعنا. شايفينها اهي طريه ازاي وعامل كده اهو. هي ابتدت تبرد شويه، خلاص هتجيبي بقى وتعمليها كده. انا هوريكم الحركه دي احنا بنعملها ليه اهي كده. خلاص كده انا عملتها كلها كده اهو. ما تخليش فيها حته خالص ما عملتهاش. لازم تعملي الكيكه كلها بتاعتك بالطريقه اللي انا عملتها دي. خلاص كده احنا خلصنا. لازم الكيكه تبقى بارده شويه عشان تحطي فيها ايه اوريكي كده. جبت كوبايه من الحليب زي ما انتم شايفين كده. الكيكه بردت خلاص، هنزل عليها بالكيكه بتاعتنا كده تتشرب كلها كده اهو اهي. هسيبها شويه وازوقها. انا بعد ما طلعتها من الفرن حطيت لها كوبايه اللبن زي ما انتم شفتوا، حطيت لها معلقه من الصوص الشوكولاته اللي انا عملته من فوق كده. احنا هنشيل بقى كده عشان نزوقها. شايفين كده شكلها حلو ازاي اهي. احنا هنزوق نصها كده، نصها من الكريم شانتيه اللي هو بالشوكولاته. مش هنقص عشان الشوكه بس اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. بس انا كان المفروض ان انا اصبر شويه على الصوص الشوكولاته، بس انا ايه عايزه اخلص الفيديو عشان ايه مطولش عليكم الفيديو اهو كده اهي. بص هنزوقها كده اهو، نصها شوكولاته نصها التاني كريم شانتيه اللي بالفراوله اهي زي ما انتم شايفين كده. شايفين عامله ازاي. اخلص التزويق بتاعها وارجع لكم. رجعت لكم حبايبي بعد ما زوقت الكيكه بتاعتنا. بصوا بيز كانها تورته، بصوا شكلها عامل ازاي. عايزه اقول لكم ما اخدتش وقت مني خالص وشكلها جميل. لو عندك عيد ميلاد لابنك ممكن تعملي له كيكايه زي كده وتزوقيها وتبقى على هيئه تورته زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم هنقطعها دلوقتي وهوريكم الجمال بتاعها. ولو عايزين طريقه التزيين ممكن تكتبوا لي في الكومنتات وانا هوريكم هتزينوها ازاي، عشان انا مش راضيه ان انا ازوقها قدامكم عشان ايه الفيديو ما يطولش عليكم. تعالى هنسمي كده ونقطعها. هعدلها معلش عشان تبقى على عدل ايدي كده اهي. انا هقطعها بالطريقه كده في النص على هيئه القلب الجميل ده. شايفين طريه ازاي اهي. وهنقطع كده اهي. شايفين شكلها حلو ازاي وطريه وهشه اهي اهي. شايفين عامله ازاي اهي طريه اهي. وعايزه اقول لكم طعمها وريحتها جميله وحلوه. يا ريت تجربوها وتكتبوا لي في الكومنتات. يا ريت تجربوها بنفس الطريقه اللي انا عاملاها كده، هتلاقوا طعمها حلو قوي. عايزه اقول لكم طعمها جميل قوي. مش مستنيه ان انا ايه اخلص الفيديو معاكم. صدقوني دي مش كيكه، ده تورته. طعمها طعم التورته بجد. يا ريت بقى اللي عجبته يكتب لي في الكومنتات ايه رايه فيها. واللي ما اشتركش ينزل يشترك ويفعلوا لي الجرس وتعملوا لايكات كتير، عشان انا بلايكاتكم بتشجع وبجيب لكم وصفات جديده. يا جماعه انا بامانه انا بتعب في الفيديو ده عشان اعمل لكم الوصفات دي، واستنوني في كل وصفه جديده.